حطوا لي كتوبة في شمبرتي. يعطيك الصحة، exactement. يحطوا لك، اختي، ما يخافوش الله، حاشا اللي ما يستاهلش، ما يخافوش الله، يحطوا لك كتوبة ويدوا لك حتى الشليقه تاعك تاع الفراش ويديروا لك ويعملوا لك، وكي كش ما يصالهم يقول لك هي. انا علاش ما نحبش نعيش مع دار العيال اختي؟ انا بار، انا بار، نعلبوها الزواج اللي نعيشو مع دار العيال، نعلبوها نعلبوها نعلبوها. وجميع وحده هنا، قولوا لي البنات يا اخي، تعرفوني هكذا، كاين اللي مسكينه مسكينه، كاين اللي عاقله، راهم كالينها. علاش سر نجاح الزواج تاعها؟ parce que هي عاقله، ما ترجعش الكف على روحها. مسكينه، تقول لك، تخزري فيها، تقول لك، تقولي لها كيف هانيه، تقول لك ولا غير الحمد لله. عاقلة مسكينه، الله غالب، ما كاش عليها. وين كي تجي في الصح، هضروا لي، عطوني les commentaires، كاش وحده مهنية مع دار العيال؟ même تلقاي عجوزتك مليحة وشيخك مليح، تلقاي سوسة عايشه معاكم دايرة فيكم المشاكل. ما كاش هادو كامل. تجي اللوسه اللي مزوجه les vacances لدار باباها، ما حاش تمنعيها، تجي دير المشاكل، ترقد راقده وتمونجي وانتي تخدمي. الا رحتي لداركم ما تنفسي، يقول لك لا لا تنفسي عند عجوزتك. الا رحتي منو منو من يعسوك، كذب عليك، يكذب عليك. اختي، نعرفوا العائلات الجزائرية ونعرفوا كلش، بصح كي تجي في بناتهم اولا لا. انا بنتي تسكن وحدها، suis désolée، suis désolée، انا بنتي تسكن وحدها.